Mademoiselle, s'il vous plaît. معليش دقيقة. عندك les unités. خويا s'il vous plaît. خويا s'il vous plaît دقيقة، عندك les unités. اه. ايه معليش. سمحي لي. عباكي ما كاش وين نشارجي هنا. سكن. خلاص نكمل، معليش نعيط. راهي جات مريم باش تلهي ال victime ديالنا، في نفس الوقت يجي un troisième complice باش يدي التليفون من عند ايمان. S'il vous plaît, magasin Zara. Zara. Première. Hein? D'accord, merci beaucoup. Pardon? Quel téléphone? Oui. C'est bon. Franchement, c'est bon. Hein? C'est bon le... تعرفني monsieur؟ Non. درك بس. Pourtant, parce que واقف عندي قدامي غير الخير. Tu me connais? Sérieux, avec la sécurité. Je travaille ici, madame. Moi aussi, je travaille ici. خويا ça va pas. تعرفني؟ Monsieur, s'il vous plaît, s'il vous plaît. انا كاين خويا يخدم هنا. كي تجي سبك واقف قدامي ما يحبش. يعني غير ما يحبش. Déjà وجاي. مرحبا بك. Vous pouvez me faire? راني نستنى هنا. واش تحبي يوقع؟ انا سرقتك. ما قلت لك سرقتيني. Logiquement كنت هنا واقفه كنت في التليفون معاها copie. Mademoiselle, s'il vous plaît, unité ما عنديش. سبحان الله، نكذب نكذب نكذب. وانا حنسرقك. Je sais, mais كنتي سبحان الله كنتي وحدك هكذا نمشي عطيتهولك، ليه من حنمدو التليفون؟ مهبوله انا نمد التليفون. باينه بلي تامني alors là. Ça va pas, tu es folle. قلتي لي على التليفون باش ما عندكش unités voilà هكذا. انا قلت لك هكذا. Ça va pas. Je te jure. Je te jure. والله قولي والله العظيم ما هضرت معاك، هذا ما والله معليش التليفون عاوني بها واحد مش حابه كلهم. ما نحلمش، ما نروحش معاك نروح للجامع، ما نحلمش بالكذب. قولي برك والله غير كيفاش mais ça va pas تحلفيني. Ça va, s'il vous plaît monsieur, s'il vous plaît معليش دقيقة. واقفة عندي من قبل عند راسي. ما انا قاعدة نتسنى في خويا ما باليش وقيلا وصلنا. شوفي c'est pas la peine، ما كان لا تبداي تعيطي ياك شوفي الغاشي وانا يعرفوني هنايا، donc c'est pas la peine. مريم هضري معاها خلاص. بدات ماما مازال قد سامي الحق. Pardon, دير لك تليفون mais ça va pas, tu es folle. Quel téléphone? هيا نروحو مريم. لا ما نروحش نجي معاها alors là. كيف تجي معايا للدار؟ مادموزيل تعيشي، مادموزيل تعيشي، ما كان c'est pas la peine تزيدي في الهضره ولا تعطي هضره. انا واقفه هنا نستنى في خويا. شوفي انا حتى لدوكا راني نقول بلا كي تمسخريه، حتى لدوكا راني نقول بلا كي تمسخري. Non, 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 ne faites pas ce jeu avec moi, ne faites pas ce jeu avec moi, d'accord? هاي روحي parce que بزاف. نروحو من هنا باش نخرجوا. والله غير حنجي معاك، روحي والله كان جاي معاك. ما حتلاقي صاحبتك من بعد تجي معانا. Mais ça va pas. ما حبيتش نبقاش نعيط les agents. روحي عيط لهم parce que la plupart كاع نعرفهم. معليش نقدر نروح انا، نقدر نروح. روحي انا. اخويا انا ما تعيطيش انا برا. Mon téléphone, tu l'as pris, tu vas me le redonner tout de suite. اه شوف انت تكذبي. Ah non, voilà. هذاك c'est grave، même لو كان تروحي تقولي لاي واحد تقولي بلي voilà سرقتني يقول لك راكي تكذبي، parce que انا ماشي وحده اللي سراقه، هاي la réception. انا ما نزلش ما يكون عندي، ما نتبعكش مادموزيل. شوفي c'est apparemment ما بين زوج، سمحوا لي بديت تباني عاقله mais apparemment مهابل. صح؟ ماذا؟ جاي معايا. صح. جاي معايا، جاي معايا. دوكا انا اللي c'est pas sérieusement. خلاص السمير تاعك شوفي مصباح وانت تدوري عند راسي، ربي روحك وروحي. ما تكونش انا اختي، ما تكونش انا. معليش دقيقه. صح حبيبتي، يقول لك caméra cachée حبيبتي، madame caméra cachée. Je me donner mon téléphone. صح دقيقه، روحي معايا caméra cachée. مش نمشي نادي خويا caméra cachée. اروح اروح، ماشي. Caméra cachée. مش نمشي نادي خويا caméra cachée. اروح اروح، ماشي. Caméra cachée. علي تبكي مريم؟ ضربة عندنا واحد. علي ضربة؟ كاش التليفون عاود العيدة ما تخميش. وين شوف يدك، وين نشوف. والله راهي حمراء يدها. خلفناها له خبشتو. الله. نختبروا الصبر. Madame, s'il vous plaît, madame، معليش دقيقة تعيشي. شوفي مدام، تبحر لي تليفون، باش اذا تبحر لها سقولي لها طاح لي. عندك les unités؟ نعيط لتليفوني، تليفونك، نعيط لتليفوني ولا تليفون تاع ماما؟ S'il vous plaît، معليش دقيقة، سمحي لي تعيشي. S'il vous plaît madame، عندك les unités؟ Parce que j'ai perdu mon téléphone وما علاباليش، ما خدش من عندي. تعيشي. دوك انا حسني ماما وراحت، انا ما باليش دوك اذا بالك خليتو عندها في الطوموبيل، بالك ما صافي هنا هنا واقفه هنا، سمحي لي. باش تقدر ايمان تخبي التليفون تاع الطفله، تجي مريم باش تلهيها. هي ماما. الحمد لله. Ça va؟ Ça va. كيف؟ لاباس؟ ما غير الحمد لله. وين كديري هنا؟ راني صافي ماما جيت تديني. كيفي؟ تدخل صافي دوك انا رايحة. منا قالوا لي كاين كيف روحي قبالهم دور. صح. Ça va؟ شنو التليفون؟ أي معاك؟ تعرف معاها؟ معاها ولا معايا؟ تعرفيها مريم؟ كنت واقفه معاك معنا. لا لا لا، انت عطيتيني تليفون. Ça va madame، عندي deux téléphones، شوفي ها واحد. عرفتك شنو عطا؟ هو عطاني تليفون. لا صدرتي. Ça va؟ مع من؟ والله قلت لك تليفون، انا كنت يا كيف مريضه بغيت ما كنتش. مريضة؟ مدام، تعرفيني باش تقولي عليا مريضة؟ بصح شنو مدام، c'est pas gentil، على بالك. قلتي بلي ما عندكش فليكسي وما عندكش تليفون باش تعيطي. باش خطأ، انا عندي abonnement، عندي abonnement. جيبي التليفون تاعي تشوفي. مدام. اسمع، la police، policier. مدام، شبيك؟ بالعقل بالعقل، بعقلك بعقلك. عندي بزاف انا les unités ولا عندك باش نعيط ليما، parce que التليفون تبحر لي و j'espère بلي كي تصوري ما يروحوش. ما كاش لا لا taxiphone، لا c'est vrai، ما كاش لا لا les taxiphones. انا j'ai مريضه كمان، انا قلت لهم لا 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 ريت. حنا نسكنوا في حاسبوا Sacré-Cœur. انت صح ما عندكش les unités، صح لك. مريم، تعرفيني نسحق les unités، وكي نسحق les unités ن demander من عند وحده ما نعرفهاش. علاش؟ Normal capable صرا هذا ال cas. آه، نعم. التليفون هذا تاعوش عليا، ماشي التليفون عندي، عملك عملك عندي الاف، ماشي voilà rien du tout، صافي هذا rien du tout. حليت شوفي ما فيه لا batterie، ما فيه والو. حضريني. اسمع، بوليس يا خويا، بوليس، بص جيب التليفون تاعي. كنت هكا في قلبي، انا في قلبي. اسمع اسمع. مش حابة يكسر راسي يتوصى منا منا، انا déjà mon frère يكسر راسي. مش حاب يخرج من ناس يحسب حاب يقول ناس حاب يقول ناس. لا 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 لا، madame madame، شوفي، respecte-toi.